بسم الله الرحمن الرحيم. أصحابي وأصدقائي، طبعا البلاد منهارة، والسبب من؟ السبب الذي كانوا مستعمرين للبلاد وكانوا يمكنونها حرية، وكانوا يقولوا مشان الإسلام، وكانوا يقولوا مشان البلاد ترجع هي الدولة العظمى من بعد، وقالوا إن فاصبح هذا حين الآن الذي قطع المعاشات احتمالا احتمالا على أساس إنه يكون اليمني يرجع حر. هذه واحدة. الثانية إنه يكون القبيلي والقبيلة والشيخ ما يكون شيوعا من السنة الأعلى، وإنه هو الذي مسيطر على الناس بقريته أو بمدينته أو في بلده، ويقول بلادي، وغير اللي هم مش من بلادي إلا يحتقره. وإحنا شعب واحد، يمن واحد. الموضوع ما فيه إن كل هذا مليح لما بعد. دحين هي معانا فترة يعني احتمال 2027 يجهزوا كل شيء، بس النوايا حق أهل البلاد الذين اللي هم ماسكين وعاملين باسم بالفخر والكبر ولا هذا، لأنه احنا واصل نتكلم على الفخر ولا هذا، لأنه حاصل في بلادنا، وإحنا ننظر له ونسكت عليه، والله مأثومين. نشتي المعاشات تجي والناس كلهم قد عرفوا الحياة، قد مرت عليهم ظروف صعبة من أجل يتعالجوا إلى الله تعالى، واللي هم ما يقسش بالعين ده على ما هذه قطع المعاشات من أجل الخارجي الذي كان مستعمر يدي بيس، وانت تخدم له ويمكنك انت حر، انت الحرية، وهي الاستعمار بدون ما ندري. يعني انا يستعمرني واحد واقوم معه على اساس انه دينه، او هو القوة، او هو الذي ينفق ويدي ويعمل، او لصالحه، وانت الضارب ما انتش داري ايش الهدف اللي هو براسه، وتقتل اخوك وتقتل راعي بلادك ويدي لك العنصرية وانت ما تعلمش، فتروح لغير الطريق الذي انت تشتهي. فالموضوع ان احنا نشتي يحسوا على انفسهم ما بش فخر. انتهى الفخر، انتهى العفلجة، انتهى السياسة العمياء. يكون واحد صدق وحق، ما اتكلمه صح وما اخفوه باطل. هو مثل انا يوم اتكلم ان احنا اهل اليمن وان احنا وانا ما عملتش، هذا فخر. والله تعالى قال لا تبلغوا الجبال طولا. والثانية العلماء عندما يكونوا بالمساجد وهم على قمة العبادة، ايش دعوتهم صلح للأمة كلها، ولا يفرقوا لا بين هذا ولا بين هذا ولا بين هذا، ولا يزيدوا العلم زيادة، ولا ما هو بالقرآن مثبت علينا. وعندما انت تحل الآية القرآنية على ما احنا عشنا الآن، وعلى ما حل غدوة وبعده، وما هو نهي ضر لبكرة واللي بعد سابق. وسأل الله تعالى أن توصل الرسالة. يعني عندما يكون الإنسان يحذر وينذر وبشير ونذير، القرآن موجود وإحنا نعمل عليه. وسأل الله تعالى أن يرجعنا إلى القرآن كل إحنا لا نتخذ عوجا. والمشاهير اللي بخارج البلاد لا يزيدوش هذا يسب هذا وهذا يسب هذا ويسب هذا، وبونس يتضرروا وهم داخل البلاد.
احتمال يقولوا انه يعني اللي بالبلاد أم ظلموا يدوا لكم اخبار وديكم واعلنكم. ادوا خبر ما كان اول من ايام الحرب من بدايته لها 2020 كفي. ايش كان علاجه وايش علاجه ذحين من دون ما يضر احد وما يدمر احد، لانه ابو ناس منتحرين يشربوا خمر، يشربوا حبوب ادمان ازيد من المخدرات، ماش داري ما هي، بس انه يهدى نفسه ويغير انه يجلس قوي. وهذه عمل شيطنه، والشيطنه الله تعالى بيغضب وبيدمر البلاد ويعجزه. واسال الله تعالى ان ينهضه ولا يعجزه، الا اذا كنتم الذين انتم عادكم جالسين من الدوله مثلا اللي عند الحوثي يحبس ويدخل اتهام هذا داعشي والحرب انتهي وخرج له 1,000,000 ولا 500,000 من ظهر اللي حبسوه باطل الطل، واتهموه قال له انت عسكري عند الشرعيه، ولا الشرعيه يعمل نفس الطريقه. وهذه من عجز البلاد. واسال الله تعالى ان يحرر الشعب اليمني كامل، وان يصلح الجواسيس الذين هم يدوا بلاء على المساكين بسببهم يضرهم، أن لا يعود أول. والسلام عليكم إلى مقابل بعد.